السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الجزء الثاني تاع تشخيص عطب الرجة في محرك الإبيزا الانكات. هنايا واش طلعنا؟ هنا طلعنا قراءة المباشرة، ترمينيت، درجة الحرارة، لاسون دوكسيجين، لا شارج دي موتور، و لا بريسيون دو كوليكتور ادميسيون، لا طونسيون دو لا باتري، و طلعنا الكونتور دو راتي سيلندر نيميرو دو اللي عندنا فيه المشكل، وطلعنا كونتور دو راتي سيلندر نيميرو تروا. نيميرو تروا ما فيهش مشكل، شو طلعناه باش نكومباريو بيه، باش نعطيكم بلي كي ما يكونوش لي راتي تماركي ديما زيرو. هنا في التشخيص هنا نحاولوا شوفوا معايا هنا كي نطلعوا الترمينيت غير شويه نلاحظوا القراءه نتاع لا بريسيون تاع كوليكتور ادميسيون كيفاش تتغير، ومام القراءه نتاع لا شارج دو موتور. لا شارج دو موتور هنا اون برينسيپ تكون 20%، و الكوليكتور ادميسيون برينسيپ يكون بين 250 240 حدو 255. كما تشوفوا هنايا الكوليكتور ادميسيون في الرالونتي راهو قاعد يقرا 300 ملي بار، معناها انه كاين تفسير هنا انه كاين هو خفيف داخل الكوليكتور ادميسيون، هو زايد. هنا كي نطلعو كيما تشوفوا معايا كي نطلعو الترمينيت 3000 دولار بالدقيقة، نشوفوا هنا لي فالور، نشوفوا كونتر دو راتي في سيلندر نيميرو دو اللي عندنا فيه المشكل يرجع زيرو. علاه؟ خاطر كي نطلعو حنا الترمينيت للتروا، علاش كي يكون يمشي بها مولاها في الطريق ما تديروش المشكل، ديرو غير في الرالونتي، خاطر كي تمشي بها لافويت هذيك تعود مهملة مع الكمية نتاع الهواء الكبيرة اللي راح تدخل مع الكسيراتور، كي مع لاكسيليراسيون. الانسان كي ياكسيليري يدخل هواء كمية تاع هواء كبيرة، تولي كما تشوفوا معايا لا شارج دو موتور تتريقل، خاطر يوليو لي سيلندر في 4 يخدموا عادي، تولي ما كانش شارج كبيرة على الموتور، تولي تهبط لا شارج تولي 20%. ومام الكوليكتور ادميسيون يولي يقرا عادي، يولي يقرا 240 230 حدو 250. علاش؟ خاطر الكمية تاع الهواء هذيك الخفيفة هذيك اللي كانت في الكوليكتور رجعت مهملة، عاد ما تبانش. بركا واش نديرو ان شاء الله دوك نروحو للمحرك نتاعنا ونحاولو نكشفو على التسريب اللي كاين بادوات بسيطة. تبعوا معايا دروك تشوفوا ان شاء الله كيفاش نديرو. عندو ميم لا بريسيون تاع الزيت راهي طايحة خلاص. شوف طلع لي الترمينيت في الدو، طلع فيكسيه في الدو. زيد صافا. هنايا كيما شفتوا معايا في القراءات نتاع القراءات المباشرة في السكانير، لقينا بلي الفالور نتاع الكابتور دو بريسيون تماركي بلي كاين هواء زايد يدخل لادميسيون. انا هنا تستيت كامل المداخل تاع الكوليكتور ادميسيون، لقيت ما كانش فويت اللي باينه. دركا واش راح ندير؟ راح نتستي لا فويت نتاع لي سوباب. علاش؟ حنا كما شفتوا عندنا السيلندر دو هذه هي اللي فيها لي راتي، غير هذه الاخرين كل ما فيهمش يمدوا 00 غير هذه. علاش؟ قادر تكون السوبابا نتاع لادميسيون، السوبابا تاع لادميسيون قادر تكون ما تقفلش مليح، ولا يكونوا لي كالامين ما يخليوهاش تقفل مليح، يوليو الغازات هذوك نتاع الطرد بيستون كي يطلع باش يطرد الغازات باش يخرجوا من لي سوباب نتاع لي شابمون. لو طون لي خاطر هما كي يتفتحوا تاع لي شابمون نتاع لادميسيون اون برينسيپ يقفلوا، كي ما يقفلوش مليح نتاع لادميسيون
كي يطلع البيستون باش يطرد الغازات من ليشابمون، قادر يدخل شوية، يدخلوا الغازات هذوك من الجهة من الفويت هذيك تاع السوبابا تاع لادميسيون، يولي الكابتور نتاعنا كابتور دو بريسيون يقرا بلي كاين ضغط، كاين هواء داخل زايد الكوليكتور ادميسيون. هنا واش راح ندير؟ راح نتستي. هي نورمالمون نبدا بهذه، وشي هو حنا لازم نتستيوهم كامل. مام كي نتستيو كامل نفهموا الفرق. تقدر وحدك انت تعرف. مادام عندي انا هذه لا شومبر مليحه ما فيهاش لي راتي، وعندي هذه ما فيهاش لي راتي، وعندي هذه ما فيهاش لي راتي، نشوفهم طراش. نبدا انا بهذه الاولى. هنايا باش نتستيو لافويت، هي كاينه واحد لوتي سبيسيال تستي بها، تعطيك مام البورسونتاج تاع الفويت، خاطر لازم تكون اون فويت صغيره. لازم تكون اون فويت صغيره. لافويت هذيك تاع كيما تاع لي سيغمون، خاطر لي سيغمون مستحيل يقفلوا 100%. لي سيغمون خاطر كاين فيد بيناتهم. الفيد هذاك اللي بين لي سيغمون، علاش حنايا كي نركبوا لي سيغمون نخالفوا بيناتهم لا بريسيون هذيك اللي كي يطلع البيستون يديرها. كاين طرف تاع بريسيون تفوت بين لي سيغمون، تفوت بين الفيد هذيك والدور. حنايا كي نخالفوا بين لي سيغمون، الفيد هذاك نخالفوا بين الفيد تاع لي سيغمون هذاك، لا بريسيون هذيك اللي تكون في بين البيستون في لا شومبر تولي تدخل من فما، والدور تنقص لا بريسيون تاعها، ومن بعد تهبط لتحت الكارتير. تهبط لتحت الكارتير، يتولد ضغط لداخل في الكارتير، في الكارتير وفي البلوك لتحت جهة الزيت، والاخر يولي يخرج من الرونيفلور. حنا الرونيفلور هذاك واش داروه باش الموتور يتنفس منه، باش ما يتفلقوش لي جوان سبي، يخرج من فما. هذيك كي لافويت اللي نحكي لكم عليها انا، لازم تكون كاينه اون فويت تفوت من فما على لي سيغمون، تلقاها قادره تخرج لك منها، ولا تخرج لك من الرونيفلور هذا اللي هنا. اما لافويت نتاع لي سوباب كيما السوبابا نتاع لادميسيون، لي فويت نتاعها تخرج منا من جهه الكوليكتور ادميسيون. حنا عندنا البابيون هو اللي مفتوح صافي، حنايا نفيريفيو منا. وعندنا لافويت نتاع لي سوباب تاع ليشابمون، نفيريفيو الكوليكتور ايشابمون، سواء نروحو من اللورا الشاطمه تاعنا ديال اللورا خلاص، ونشوفو كاش هواء يخرج، ولا نرخفو على الكوليكتور منا، ولا نهبطو نرخفو على التحت منا، ولا كش ما عندنا حنا فويت دوريجين تلقاهم ديما يتقاسوا من التحت، ولا في الراكوردمون نتاع ليشابمون من التحت كاين دي راكوردمون، نقدروا فما نعرفوا لافويت. زيد نورمالمون هذا هو. كاين لافويت ثاني بين لي سيلندر، كي تكون فويت نتاع جوان كيلاس. كي تكون بار اكزومبل فويت بين شومبرا وشومبرا، جوان كيلاس قادر يولي فويتي بين شومبرا وشومبرا، يقدر يفوت لك لا بريسيون من فم. نقدروا نعرفوها ثاني. هذيك كيفاش نعرفوها؟ كي يخرج لك الهواء منا بار اكزومبل، نتاك تكومبريمي منا الهواء، هو يخرج لك هنا، هو يخرج لك تلقاه بار اكزومبل في الشومبر هذه يخرج شويه هواء، وقادر يخرج منا ويفوت. اذا كان السوبابا مفتوحه تفوت لك لادميسيون ولا تفوت لك ليشابمون. المهم حنا نبداو ان شاء الله، نبداو بسيلندر نيميرو 1. نبداو بالسيلندر نيميرو 1. كما تشوفوا هذه اللي راكورديتها انا لهنا، هذه نتاع الساعه نتاعي اللي نقيس بها لا كومبريسيون تاع الموتور تاع لي سيلندر. هي تركب لي هنا نورمال، ركبتها هنايا في هذه كما تشوفوا هكا. وهذيك الساعه اللي نحيت لها كانت فيها اون فالف هكا. هذيك لا فالف هذيك ما تخليش الهواء يفوت، نحيتها بالعاني باش تفوت لي الهواء. نبرونشي هذه هنا كما تشوفوا هنا، هاي كي مبرونشيا. نجي هنا الكمبريسور تاعي. الكمبريسور تاعي عندي الجهه هذه تخدم ريغرابل، تحب نتايا تريغل لا بريسيون كما تحب. كما تشوفوا هنا في الزيرو خاطر راني قافل عليها. وعنده كاينه هذه منها ستوندار. هنا الهواء اللي كاين الكمبريسور تاعي راه معمر 4 بار. هنا نقدروا نعطيوها
نعطيوه هنايا شوية هوا، نطلعو هكا، نعطيوه غير ان بار دمي، ان بار دمي تكفي، ولا نقدرو نطلعوه حتى لدوبار، نطلعوه لدوبار ونروحو نشوفو لهيه. بون نشوفو هنا نلقاو ديجا نسمعو صوت كيما تسمعوها، كاين صوت، الصوت هاو منين جاي، الهوا هذا منين يفوت، هذا رونيفلور، هذا صافي فات بين لي سيغمون الهوا هذا. وهنا نتاع هنايا نتاع لادميسيون كيما تشوفوا ما كانش، كون جا كاين هوا نحسوه لهنا، خاطر عطيها دوبار. هنا ما كانش، هنا باش نستنتجو باللي السوبابا نتاع لادميسيون هنا في السيلندر نيميرو 1 راهي مليحه، راهم ملاح في زوج. بركا نحي نزيد نتستي نيميرو 4 ونرجع لكم. المشكل تاع نقص ضغط الزيت او لقيناه كيما تشوفوا هنا في لابومبا لويل. شوفوا هنا معايا هنا، شوفوا هنا كيفاش لي ريور هنايا دارت كيما تشوفوا هذه تضيع الزيت. مام هنا كيما تشوفوا هذا ثاني هنا مخبوش، هنا ثاني هاي مهلوك، هنا كاش هذا مهلوك. وهنا ثاني مام هنا كي تشوف تلقى لي ريور كبار هنا، صبعك هنا يفريني. هنا لي ريور كبار هنا، خاطر الزيت تفوت منا. هنايا شوية التوربين هذه اللي مهلوكة خلاص، شوف التوربين مهلوكة. ندو لي بوسوار كيما هنايا الشومبر دو هذيك اللي كانوا فيها لي راتي، فيها لي بوسوار مفلقين، فيها فرد حبة برك مليحة، فيها فرد حبة مليحة، الباقي مفلقين كيما تشوفوا. هذو فيه 4 ملاح، فيهم فرد وحدة ناقصة، هذو ملاح فيه 4، هذو فيها 3 مفلقين ووحدة مليحة، هذه فيها فرد حبة حتى هي وحدة شوية وزوز مفلقين. شوفوا لاكول اجماعة بزاف، لاكول هكا بزاف، مام الكارتير لقيتو معمر. نزيد نحيلو لي بيستون فيريفيهم ونرجع لكم ان شاء الله. بون هنا قاعد نديمونتي في لي بيستون، على كل حال لقيت مام لي بيستون نضاف، ماشي هو لقيت حاجة، لقيت التقسيم تاع لي سيغمون كيما تشوفوا، لقيتهم فراغات هذوك قراب لبعضهم بزاف، عليها تلقاها توضر لا كومبريسيون. لقيتها اني كيما تشوفوا البيستون جبدتو كيما راهو هيك بعد، يعني ما دورتهم ما قستهم. مام هذو كيف هذو ثاني اني ما قستهمش. كيما تشوفوا، شوفوا التقسيم تاع لي سيغمون هنايا، التقسيم تاع لي سيغمون شوفوا جاو قراب لبعضهم بزاف. شوفوا البيستون،
شوفوا التقسيمة هذه من ظهركم غير التقسيمة هذه اللي مليحة. هاك تشوفوا هنا وغير البستون هذا اللي قومة شوية. شوف الكوسين تاع لي بالي كيما تشوفوا مخبوشين شوية مي مش قراف. في البروكان على كل حال راهو جديد، شراه جديد، عاودو في الريفيزيون لي فات. كاينه حاجه برك في ليكال لاتيرال دارولو ليكال اعراض خشام بزاف، عليها ما لقيناش جو زيرو في جو لاتيرال. نورمالمون برينسيپ يكون شويه جو عليها. لا بومبا لويل لقيناها مطراسيه في غير من ليكال هذو. ليكال هذو خشام بزاف، هذو زايدين بزاف هنايا. نورمالمون ما يكونوش هيك، خاطر كي نبلاصيو الفيلبروكان لازم نلقاو جو خفيف. من الدورة تاعو شوفو كيفاه ثقيلة هنا، خاطر ليكال من الدورة تاعو ثقيلة. ليكال هادو على بالكم ياكلو من بعد في الفيلبروكان منا. والدورة تاعو هنايا ثقيلة، الدورة تاعو ثقيلة كما تشوفوا. هو فارغ ما هو مركب فيه حتى حاجة، والدورة نتاعو ثقيلة. الجو ما كانش، هو لازم يكون جو خفيف. شوفوا هنا لا بومبا لويل، خاطر انا كي فتحتها لقيتها مطراسية هنا. شوف هذا هو التراساج تاع برا. هذا نورمالمون ما يكونش هذا التراساج هذا. علاه تراسات هكا، تراسات في الفيلبروكان باسكو الفيلبروكان ما عندوش جو لاتيرال. خاطر لازم يكون جو لاتيرال لازم يكون شوية حاجة قليلة، كيما هذه ما فيهاش. عليها تراسات هنايا البومبا لويل تاعنا. هي البومبا لويل تجي هكا تركب هنا. هي هنا وين كانت تراسي هنا، التراساج تاعها كان هنا، كانت مزيرة بزاف. كو جا كاين الجو لاتيرال هذاك ميكونش هاد التراساج هذا. حبيت نهضر شوية لاكول هذه برك اللي يديروها سيرتو هنا في الكوليكتور ادميسيون. كوليكتور ادميسيون يا جماعة ما لازمش نديرو لاكول. عندك الجوان هذاك راهو يبورتي متهني. الكوليكتور تاعك كي يكون مليح، كي تبراسي الجوان تاعك تشوفو خارج على الكوليكتور بحاجة قليلة خلاص يركب ديريكت ما تخافش. الجوان هذا لاكول هذه ما عندها حتى معنى، راهي زيادة فرات و ديرونجمون هذا مكان. ما تجي تنيطواييها. شوفو واش نحيت منها. شوفو هنا، شوفو لاكول شحال دايرين معاه. شوف بزاف هكا. شوفو لاكول، شوفو قد نواه. لاكول ما ديرهاش. هذا يفوت الهواء برك. موش كون جا مثلا يفوت الماء منا نقولو معليش. حتى اذا كان يفوت الماء مثلا نحب ندير شوية سيليكون، ندير حاجة قليلة برك عليه لبخك. شو قد نواه. شوف بون هنايا كيما تشوفو ديمونتيت الموتور. برك نعطيلكم واش لقيت واش ما لقيتش. بون هنايا في
الفوسكيلاس هذي كيما تشوفو هنايا باينة بلي مونك غريساج. هنايا كيما تشوفو الكحولية هذي هنايا كي تشوفوها كحلي كيما هكا صافي. واش معناها مونك غريساج، مكانش تكريسي مليح. خاطر كي تكون تكريسي مليح تلقاه هنا كرومي هنا. هذي كوتي ايشابمون هنايا، كوتي ادميسيون. هذي كوتي ادميسيون، استغفر الله. بون هذي كوتي ادميسيون، هذي كوتي ايشابمون. هنايا في الكوتي ايشابمون لقيتها هنايا مشوكية، لقيتها كانت دات قبل شوك كيما تشوفوا. الضربة هذه هنا، واحدة ضربة هنا وشوية هنا. مام هذه لا شومبر نيميرو دو. هاي كيما تشوفوا، هاي ضربة هنا كيما تشوفوا هنايا. المهم لقيتهم مشوكين تاع لي شابمون كاملين. هذو ثاني مشوكين هنا كيما تشوف. هاي الشوك هنا، وهذه مام هذه مشوكية كيما تشوفوا. هذا مونك، هذو هنايا مش مونك غريساج. هذه مونك مكسياني. هذه عمك المكسياني اللي دارها المشكلة هذه. هذو سيركش ما طاحولو لي غيد كولبيتر لو طون اللي جاي يركب. خاطر التركاب تاعو هذا شوية صعيب، يحتاج دقة. لازم يهبط عمودي. هذا كي تجي تركبو لازم تركبو عمودي. كنت سيكوسيه كوش دروات هكا قدر طيح لك حبة من لي غيد كولبيتر هذو. كي يطيحولك ما تفيقلهمش نتا، من بعد كي تنوض ينوضلك الموتور يقربع. هذا سير نقول 80% 90% صرالو هذا المشكل هذا. مام كي نروحو ليه لي غيد كولبيتر جماعة هذوك نلقاوهم حتى هما بريميرمون نلقاوهم مونك غريساج كيما تشوفوهم كحل. هذا نورمالمون يكونوا كرومي هنايا لا كولر، تلقاوهمش هكا مفحمين كحل هك. كاينين حبات اخرين تلقاوهم شوفين ديريكت كيما هذه. شوفوا هذه كيفاه، هذه شوفات شوفها طراسات هذه. شوفوا هذه ثاني كيفاه مطراسية مشوفية هذه. هذه مشوفية هذه ما تصرحش صاي. المهم كاملهم على كل حال اللي مدايرين. زيد واش لقيتلو ثاني هنايا كي كنت نحيلو في لي سوباب. هنايا في لا شومبر هذه نورمالمون هذه نيميرو 4. هنايا في السوبابا نتاع لي شابمون. شوفوا هنايا السوبابا نتاع لي شابمون. خلينا نبلاصيها باش نفهمكم تفهموا. شوفوا هنايا السوبابا كيفاه تدخل عادي هنايا. هذه رايحة بصح هذه ماهيش تاع الكاتريام. شوفوا السوبابا اللي نحيتها من هنا. السوبابا شوفوا ما تحبش تدخل. واش معناها راهي معوجة. انا خاطر كيف فقت بها معوجة كي جيت نحيها كامل. كي نحيتهم فاسيلمون عادي نجبد يخرجوا عندك. هذه كي جيت نحيها لقيتها صعيبة. كي جبتها من بعد كي ثبت فيها مليح بالعين تشوفها باين فيها العوجة. هنا ما تدخلش، تدخلك بعد تحبس. تدخلك شغل بالحيلة. شوف لازم تدورها تدخل بالحيلة هكا. نشوف هكا ما تدخل صعيبة. ليسونسيال عندي الحبة هذه معوجة. شوفوا هذه قاعدة مريقلة ديرلها هاك تدخل، وهذه ما تدخلش. هاي هذه ثاني كي ندخلها تدخل عادي. هذه كون نحبو ندخلها بار اكزومبل هنا كيف تدخل بالضرب معوجة. مام الفوسكيلاس تاعو راح. خاطر هنايا راهو 0.010 0.10 موش 0.010 10 سنتيام. يفو تريح. يدخل نورمال. كيما تشوفوا يدخل عادي. هذا هنا وهنا. هنا يدخل ريح. الفوسكيلاس تاعو ما شاء الله نظيف. خسارة يروحك. هذه كل من المشكل هذا درتهولو لا بومبالويل ما طلعلوش الزيت مليح. والمشكل اللي يفزد لا بومبالويل الله اعلم. قادر تكون لا كاليتي تاع الزيت مش مليحه. تفزدلو لا بومبالويل خاطر السياره مش ماشيه نظيفه. موتور بعد نظيف ما فيهش هذوك الكحوليه نتاع الزيت ولا يبدل الزيت في الوقت. يبدلها قبل الوقت كما يقولوا. يبدلها قبل الوقت.
لقيت له ثاني فيلبروكا وقال لي عاودتو جديد، عاودو لحلو واحد تاع لاكاس. انا حرت في الميكانيسيان هذا اللي يعاود له فيلبروكا وما عاودلوش لا بومبا لويل، هذيك اللي دوختني انا. ومام لي كوسيني قال لي اني بدلتهم، لقيتهم له تاع الدار ما مبدلين ما والو، لي كوسيني ما همش مبدلين. زيد واش لقيت له ثاني، لقيت له لي كار لاتيرال هذا نتاع فيلبروكا، لقيتهم كبار بزاف، ما كانش خلاص الجو لاتيرال، الجو ما كانش. بالك الجو لازم يكون الجو نتاعها هو تاع الكونستركتور، واش يقول لك من 006 حتى ل 020 حتى ل 0233. شوفوا معايا هنايا، هنايا حطيت له لي سيغمون تاعو، حطيتهم هكا على الترتيب، خاطر انا كي نحيت لي سيغمون خليتهم مرتبين كل سيغمون. البيستون تاعها كيما هذه السيغمون هذه تاع البيستون نيميرو 1، هذه تاع نيميرو 1 لي قريب لاشين، هذا 2 هذا 3 هذا 4. هذه السيغما اللي تجي الفوق خلاص الاولى، هذا البيستون تاعو. البيستون كيما شفتو راني نظفتو، واكتشفت كي نظفتو اكتشفت باللي تعوجوا فيه قبل لي سوباب، خبطوا فيه لي سوباب، خاطر لاطراس هي باينه لاطراس تاع الخبيط تاع لي سوباب كيما تشوفوا. بون هنا السيغمات قال لي عاودتهم جدد حتى هما. انا لقيت لي سيغمون كيما تشوفوا، شوفوا معايا هنايا، هذه نيميرو 4 نيميرو 4 لقيتها مليحه. كي نتستيوها بالزيرو 20، هاوليكم الزيرو 20، تستيوها بالزيرو 20، هاوليكم هاو الزيرو 20، نلقاوها مليحه الزيرو 20. هاو الزيرو 20 مليحه. دوزيام كيف اللي هي 3 نيميرو 3، هذه نيميرو 4 الاولى، هذه نيميرو 3 لقيتها مليحه حتى هي بالزيرو 20. عندك هذه شويه زيرو 20 يدخل رايح شويه، هذه نديرو لها نورمالمون زيرو 25 ولا زيرو ولا 30 ولا زيرو 30. هاو زيرو 30 يدخل عادي. وهذه نيميرو 1 خلاص، هذه اللي قريبه لاشين لقيتها درت لها، شوفوا درت لها 0.55 صافي، اكثر بنص مليمتر ب5 سنتيم. هايليكم هاو زيرو راح من هاوليكم 0.55 0.55 هاو يدخل 0.55. شي خونا قبيل دخلو برك هاو دخل، ها انا برك لي كان مايله الجوج تاعي كانت مايله. هاو هنا يدخل 0.55 ميم 0.60 يدخل محصور شويه. هنايا كي نلقاو كيما هكا نوليو نشكو في الشميزه، نقولوا كيفاه لي سيغمون هذوك. هنا باش نحيو الشك نقدروا نبدلو بار اكزومبل هذه الشميزه هذه بالاولى اللي لقيناها مليحه، هذه بالكاتريام نحطو هذه تاع الكاتريام منا، نحطو باش نحيو الشك تاع لا شميزه، باش نفهمو بلي الشميزه نتاعنا مليحه ولا مش مليحه. نحطو هذه هنا ونحطو هذه هنا، بسم الله. كيما تشوفوا من بعد نبوسيوهم بالبيستون هكا، نحطوهم شويه بالبيستون هكا، نزيدو لهذه كي نشوفو بالعين برك يعطينا الخبر. شوفوا هنايا جو كيفاش ندير، وشوفوا هنا جو كيفاش ندير. هنايا جو هنا نفهمو باللي المشكل راهو في السيغما مش في خاطر هنايا نديرو لها 0.55 ما يدخلش، خاطر هي باينه بالعين، باينه هاي بالعين. شوفوا الفيد هنا بالعين باين،
تشوفوا الفيد هنا 55 يدخل عادي. وهنايا الجو هاو كيما شفتو هاو مليح. هنا نفهمو بلي الشميزة نتاعنا راهي مش طايحة. والموتور يا جماعة، الموتور كي يكون كلش تاعو على لي نورم، كي تحطلو كلش على لي نورم بإذن الله ينوض لاباس عليه. إذا كان الموتور لوحتلو كلش على لي نورم وما ناضش لاباس عليه، هاو عندك مشكل عندك مشكل الكالكيلاتور، عندك مشكل الكالكيلاتور قاعدة تأخر لك ولا تقدم لك في الشرارة ولا في الانجيكتور، الفتح تاع الانجيكتور. موتور كي تتأكد كي تديه ميكانيسيان يخدم على لي نورم، يقفل لك كلش على لي نورم ويفيريفي لك كلش، يفيريفي لك كلش. صافي الموتور لازم يتنصل، لازم الموتور يديمونطا بار بياس ويتفيريفا بالحاجة، تفيريفي له كلش، لي بيستون لي شوميز لي سي الاخر الفيلبروكان لي كوسيني لا بومبا لويل الفوسكيلاز تفيريفي له كلش. لازم كلش يتفيريفا. والنيطواج ثاني لازم كلش يتنيطوايا مليح، سيرتو المجاري تاع الزيت لازم يتنيطوايو مليح. الانسان كي يغلق الموتور على الاقل يتاكد 100% بلي الموتور نتاعو ميكانيكمون راهو مليح. صافي ميكانيك بارتي ميكانيك راهي مليحه. زيد السيراج من بعد الانسان السيراج يكون بلاكري دينامومتريك، وخلاص الباقي على ربي سبحانه. الانسان يدير اللي عليه والباقي على ربي سبحانه. الانسان كي يخدم برك يقول بسم الله فرت. هذا هو ان شاء الله. خلينا نريقلو الامور، ننظفو نديرو مونطيو ونشوفو ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في المحرك كي نوضو ان شاء الله. السلام عليكم.